السلام عليكم. جيت خارجه من ال magasin، زعما واحد المراركه les Marocains: عاش الملك، عاش تحيا الجزائر وتحيا التبون. دوري اخي، كنتي تهضري. شوفوا خوتي كيفاش يبروفوكيوا. خارجه من ال magasin، كيعرفوني بلي مرخصت وجهي، عاش الملك تبون وتحيا الجزائر، واللي ما عجبوش الحال les Marocains. Voilà، شوفوا يا خوتي، يظلموا كي الكلاب. زعما عرفوني خرجت magasin، عاش الملك يا عاش تبون، عاش تبون. تبروفوكي. Allez dégage، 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 allez dégage، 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 dégage. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. Vas-y، appelle la police، appelle la police. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. ما كنعايروش. تحيا الجزائر، عاش الملك. واش تهوسي؟ تبروفوكي بعد ما تهضريش. Expliquez. Vous avez provoqué. Vous avez provoqué. صافي صافي صافي، ما كاين، صافي صافي. تبروفوكي. Assis، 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 assis. صافي صافي. Alors vas-y، vas-y. صافي صافي، allez bougez، allez bougez. J'ai le droit، j'ai le droit.